Profite l'occasion هذه باش نقول صحة عيد لكل الجزائريين ولكل الجالية الجزائرية اللي عايشه في الغربة. ان شاء الله من خلال البرامج الرمضانية نكونوا فرحناهم هذا العام، وان شاء الله نتمناو نديروا اكثر ان شاء الله في les années prochaines. ونقول encore une fois صحة عيدكم à tous les Algériens، voilà. كلمة بالعيد، نقولوا صحة عيد كل مشاهدين قناة الجزائريه، وان شاء الله تعيدوا بالصحة والهنا، وما تنساوش خوتكم les malades، ما تنساوش زيارة الاقارب والاقابر، et puis que ان شاء الله ربي يغفر لنا كاع كيما رانا، والعود يجوز بالصحة والهنا، ونموت عليكم كاع، surtout لا تشوفوا دوك دوك. Justement للجزائريه والجزائريه وان، وعبر الجزائرية وان والوحيده، الجزائرية الوحيده، نقول لها عيدكم مبروك ليك انتيا وكاع الطاقم الفني، وعيد مبروك وعيدكم مبروك ليكم وكاع المشاهدين ان شاء الله يا ربي، ونتلاقوا ان شاء الله يا ربي، نتلاقوا العام الجاي ان شاء الله يا ربي. صحة عيدكم الكامل جمهور جزائرية وان، الشعب الجزائري، يعطيكم الصحة، وإن شاء الله جوزتوا رمضان شباب معنا، ومازال إن شاء الله تزيدوا تشوفونا. صحة عيدكم، ريم غزالي. الشعب الجزائري نقول لهم صحة عيدكم، كل عام وانتم بخير، تعيدوا بالصحة والهنا، وصحة رمضانكم، او خلاص رمضان خلاص بالخف، ان شاء الله رمضان هذا جوزتوه bien، donc نقول لكم صحة عيدكم وكل عام وانتم بخير القناة. نتمنى لكل الشعب الجزائري عيد سعيد، وكل عام وهو بخير، والأمة الإسلامية كامل، وتعيدوا إن شاء الله بالصحة والهنا. ما قدرتش نجاوب على الجميع، لكن نستغل هذه الفرصة باش نقول لهم شكرا شكرا شكرا. كل هذه المحبة ما يعني نتقاسمها معاكم، نحبكم. ما كاش جمهور، والله ما كاش جمهور لا في المنطقة ولا في العالم العربي اللي يشبه للجمهور الجزائري، وهذا مكسب. وصحة رمضانكم، صحة فطوركم، وصحة عيدكم أيضا. صحة عيدكم، صحة سحوركم، و bonne année، نحبكم، merci beaucoup. انا نقول لكم صحة عيدكم وكل عام وانتم بخير ان شاء الله، ونتمنى الشعب الجزائري ان شاء الله الصحة والهنا ان شاء الله. صحة عيدكم. حاب تقولها tonton؟ ما هي نقولوها كيف كيف هي. Alors صحة عيدكم من مسلسل الخاوة لكل الجزائريين، وكل عام وانتم بخير ان شاء الله. كل عام وانتم بألف ألف خير. نتلاقاو العام الجاي. صحة عيدكم. أمينة المهبولة. صحة عيدكم. جزائري وان، oui، السلام عليكم، عبر قناة الجزائري وان، كادير الجابوني يقول لكم صحة عيدكم على هذه الانغامة. احكي يا زمان وافضح السر خليه يبان، احكي يا زمان على الوقت الزين بكري كي كان، احكي يا زمان على الخاوة اللي كانت خاوة واليوم ولات عداوة، يضحي بيك ويعيش هو. شوف يا زمان، احكي يا زمان وافضح السر خليه يبان، احكي يا زمان على الوقت الزين بكري كي كان، احكي يا زمان على الخاوة اللي كانت خاوة واليوم ولات عداوة، يضحي بيك ويعيش هو. شوف يا زمان. سرك انت لعدوك يبيعوه، عيبهم بالورد يغطوه، هاد الناس عندها زوج وجوه، ما ينعشروش ما ينعشروش، حقك من فمك يقلعوه، يعطوك الخسارة والربح يدوه، حتى الفاني ولاو يعبدوه، ما يرحموش ما يرحموش. عايش في كذبة مأمن بيها، حنانة مخدوعة يعطوني فيها، ردولي ضحكة دمعة نبكيها، طريق العوجة شديني نديها، غلطة حياتي كبرت عليها، شكون القى كيما يبغيها، غلطة وندمت عليها. احكي يا زمان وافضح السر، احكي يا زمان على الوقت الزين بكري كي كان، احكي يا زمان على الخاوة اللي كانت خاوة واليوم ولات عداوة، يضحي بيك ويعيش هو. شوف يا زمان.